شكرا. يسلموا ايديكي. لا العفو. لا تواخذيني، كلياتني غبرة من الطريق. شكلك جاية من مسافة بعيدة كتير. ايه والله بعيدة كتير. هي المنشفة لإلك. ايه مزبوط. يعطيك العافية. الله يعافيكي.